العسلامة ينك العسلامة ينك مغرو غرفاسن المسيح أغرفاسك إلا غرغوريا ترقي ترقو غطاس نسقسنايا إوالا خثورة تالي يدغر ثفاث ذاك نسجل تذويلينا راه غدي تفهمن ثيذا تسيلان ذي الروح أو كذا الساس نتيك لينا أو كذا سيدي ربي تذويلينا قات مظفرانت تفيرثا على حسبنا ولا سيدي ربي ذين يلان يرنا ذين نطبق غفايا كين اسنسمى أغرفاز من المسيح. غرفازا كي اكيد ننشد تلي ذن الماد ذن الماد نصح السيد ذو السلماد سيدنا ذو مسلكنا يسوع المسيح. غرفازا كي نغار 12 كتابين من كل كتاب احريش غادي يهضرون غفوين يلان بالساس نتيك لينا هكذا سيدي ربي. غرفازا كي تزمرضات ماركي دي مانيش ذن الماد ذي سيتنا سيسميش نغ سيسم النظام ارض خفيراض مرة في ماركي دي مانيش تزمير هاد الصفرة سلسلتنا ثمسيرين إنا ديانك دي ستقسيني قلان إغف راه ضرض يرنا أختني تشقار تزمر ذا غنغ تشقار دي ستقسيني أكثر محوجتي نبغى نفد غير ثماك أكن عيون ذي القراينك ودنار يستقسينيش سيدي ربي أكياوي يذنا قوم شوارا كين يفزن أتيلي ذكس ذن الماذ المسيح. ثيكلت النظام ونينيغ انسوف يسون غا تدويل تاجديت نو غرفاز المسيحة ذا المزية ثم قرانت ذاكنا نيلي دين المذن يوسلماد اكد السيد ذا المزية ذاكنا نولي ذي المسيحة ثفاث انوار اكد سيدات يرنا ان تمقل ذكس مراغي السلماد إفرذان نسيدي ربي ذغاني لي امنتها ذغاني لي منتها ذواكي ذا البغين سيدي ربي ذاكنا نيلي امنتها ماشي سداواس سيدي ربي ذي الحملاين سير فذاغ إوا كيناني ليا أمنتسا ذكو غرفازا كي نلمذ الثيذات راني زمير أتنيذير سلعنايا سيدي ربي يرنا غنجرب ذاك نتودر ثاكيا ماشي تيزريين ذري تيوغي كان ذي مسلاين كان معنا ذا الجرب نتي تيرنا يلا ذي تدويلي ني قعدان نهضرو دغف ثموسنينا غنومدان عمدانني غادي يخلق سيدي ربي في الصفاس أو كذا شفيهاس يرنا وهم اماكن يدن ولا غادي تدويل ني قاعدان باللي نخص الطاس دي ثموسني غفوين يعني تسود السنغ انت ذات فينا كاين سوايس اتسديره معنا طاس ورفهم غير اين يلان ذيكس والسن غير مليحه انواجين يرنا ياكي يسخر فيا ثنت كواطاس الحوايج خاطر وزري غير امشي يغ ستيدت ذاك مي والسن غير مكيرد الحوق اكني لاق هكذا يمانيو نهضر ضغط السدس تثليت قمدان يلان ذا الروح ترويح ثاك الجثة من بعد نهضر ضغط الروح تفاصيل او كذا يمانا جدانا يلان ذيكس نهضر ضغط ترويح او كذا ثلاثاني يمانا جدانا يلان ذيكس الفغي او كذا غمام او كذا حلفان يانا نهضر ضغط فالساغني انتدت اكشودن ثلاثة يجيون با يا رسنا حريش ويسلاثا ذواقيا وكو إكسهلن أخطر تودرسانت هي ونتطفار ذيكس أطاس نلوقت الجتسا ذا حريش ويسلاثا سدست نومدانا ميلا نفضل الجتسا غثلاثا على حساب الخدمان نقديش نسن ما تشخفو الشلاح الخدمان نقديش يكشودن غير الروح او ترويح تخفيد نهضر ذي تدويل النية إقعدان هين الزمرة دنيني بلي الجتسال الساعة 3 نتامي وين ثيك جدانين ثيني لي وين 5 قلان تزرام دا شو ثنت إزري ثيمسليوث أنعروض ثناليث مازال يوث اكدو سريحيا أكا يلها هين الساعة 5 تني لي وين ثماس سناث تيمجلوان ثيق موانين هيثيك والت سمينا سنت إجنوجن ثيمجلوان ثيق موانين إقلان ذي ثوذرثيو ثوذرسانت يتذكرن غير ثوذرث غير ذومو أكذو نرنين أرثم لحدان ون غير تيتاكي أذومو أكذا ونرنين فنقيطة كيتسعزل مليح سيدي ربي يسرس ذي الجتان ومدان ذاك نثي حرز يرنا غادي ينرني يس ذاك نمدانا دي سعون السوين تودرت اذومو اكد يسوي ونرني
إوا كنا يستخدم ثم خموختاكي إوا كنا تسنلفو يرنا داوينا جديد ومدان أحريش وسلاثة دي سود ستيو انتو درسانت إقلان تفكاياكي ذا الجتساياكي سيجمان نيس ذا المفصليس أوك إكسعان ذخليس ثروحثن ومدان إذ قيلا ذاغان الروح تفهم تكسياكي تشفهم ثلاثة ندخل خالين قلان ثان ذيك ثان يخفيد نظر هي ثقيد الجتسانية إكسعان ذخليس ثروحث إكشودن غير الروح يرنا شدي غير الأمور الروح ورتوالي انترا ولا تفهم تكسياكي أشو غير تنظان كاكي خاطر اما كان يدنا واكي ضبطو فونكسيونيل يعني نلقديش نسن سويس انا نفهم اساغاكي وثليث يار الروح ثروي حتى الجثه عندنا عدي فلاسن يوثيوث سلم غولا كان يون ثينيلوين غير غورنوغ ذا طويقان نتفكايا كي وكنا تسدو اكد الامور من برا تشفى من الناد الروح يتسدو اكد الامور من الروح اكد السيدر بان هكا من الناد ذاك الجتان تفكير تسدو اكد الامور نتانكا هكا ما ترويح تسدو اكد ذو مدان اللي توا خلقن ذا معاوني وتمثيلتيو انا هكا ايه ثيني لي وين ذا تساوي لي نو تطفى سواسي تولي غدوني تسلا غدوني تسريحي غدوني تعرض غدوني يرنا تسنى غدوني ثاكا هو كيف تساويل نتطفى الامور تولي نتولن ام كان ثالفوث ذي تساويل نتطفى الامور نروح وفيجن اكدو فهم نروح خمسة نتني وينيو تسيني لوين نتنقى يتطفى الامور تولي نتولن يدي الزين نتنقى اكتو درسانت تفهم ما كاكا ماشي دبو ثلاثة تسكثيوين معنا دبو خمسة تسكثيوين سيدي ربي يفكا غد يون تساوي نتطفى دبو خمسة تسكثيوين ادوالي غتسلا غدنالا غتسريحة غنغاكا ادحسا يعني اور يزمير انا اديلي اكثر نويا ثوالام ذا شو اوكي غدي يفكا سيدي ربي اوا كاين ادحس خص الامور من برا يرنا ثننالا اكني لاقي يرنا ستيدتسا تساويل ويسين إقلان ذي تيمقلوا سيدي ربي يسرس ذيون تاويل انتو ذا السنت إوا كنا ذي يضمن ذاك نساغ السوي غادي ديروغ تيمقلويت انتو ذا السنت ماشي نروح نطروح تيمقلويت انتو ذا السنت إوذومو أكذو نيغ سيت ان سيستيم اوتوماتيك وريح وجاله ديال سيديني يدير دي العنايه كيدير ورتمتثرا دي العنايه كيتمتثرا لو كان انا مقل غير ينوكين غير ثميكيلوا تيكماوانين انا فكا خدمت سوا لو كان انا مقل غير وكنوكين غير لانستا او كيك سهلا ذا شو وكنوكين مزوارو اكتوسنن ذاك نوكنا نذومو الفاسي تزوف خاطر ذوينا او كيك مقرن يرني قلهان غاساكني مدانن سخسرن مليح امشي قلا قادي توسخدم معنا نفيو ندينير باللي تيمجلويث اوك تمزوارو تنتودرت تيمجلويث وذومو مرا في ذي يير لي حاله تروح تتزكر فريده الحق فلك تكروس داش تخدمض اتزلظ نا تنقزض انا غاكا تغدا في ديمانيك تنقزض يونو نقز والرجل تنقزض اكني يا كان انا غاكا اتسليت نهار غدا في ديمانيك تخدمض الحاجه اكني هو كاين تصلك ديمانيك سينا ولاش وليك تسلم دنيا كان اجنو ذومو اكيا جات من عاد سير لي حاله ما إلا ذي المثل تبع كيد وقجونا تصف ديما نيك تزلظ ولا دي تمزيزلت لي زولمبيك وتزمر دارا تزلظ ذاك النية هكا أجنو ذومو يحرز سوزرث إومدان ملايس ثلاثة يمدان يقموثن سهالة كان سهالة كان أجنو النظام يتوسن مليح ذاك نوك نموتشي مران اللاز هكا مورث تشي ضرا داش كيدرون اتلظظ من بعد طاع بوطيك تمحق ديك ثلا الحاجز داخليك انتو درسانت ماشي نطر واحدك دقار اتش كش تفضض سو حالا ما تسويض هكا من بعد تصمد اتش حالا ما تشيض دغا تحبسض ما الا تشيض سنيك لازمك ديني غا شوارث تشيض وكان شتاكير غادا في ديماني شويه كان ها إيه يلا تساوي الأوتوماتيك ذو قمدان يتذكيريا ذاك ذو مغدرة صلا ذاك ذو فات غادي تشاغ وتسواغ يعني وكانوا يدهبوا يارا غادي تشاغ إلا قد غلينت في ثلوفة تم قرانين يارنا يسطو فينا نوغاكسي نيرفز يعني وكان يدهبوا يارا تشاغ
يرنا تبغض تضعفوض تبغض تنقص الماكلان معنا ضف ديما نيك تصوض في الدم نوجنو كني نذومو ستاويل نلاز هي ذاك نو ياكي نذومو راك ديس من عن سكير الحالة ذاك نو ياكي نذومو راك يجينا تشوض تصوادي وكنا تيديروض فزران بلا تساوي لاكي نلاز كذفاد ثيلين امدانا نتمساسن كان هكا اتتصوض تشوض اتتصوضاوك اتتصوض تصوض بغا تمفض بلا ما تحول فاض نكني ود نتسرى راس الخبار السوازال نتساوي لاكيا مرا ديلي غينو من قار لا نوركسي نيرفوز يعني يوان رفق قويرا اكو ديتش وزده بوياروك اديتش 20% تمتثن يرنا غامورا مقران ديك السن تقشيشين خاطر نيثن تيكاث ارزيغ ريوث تقشيش ثلاثة سفيتار وش في غير ما الا 14 16 سنه د العمريس ساعه طناكي لا نوركسي نيرفوز خدم الناس السيروم خاطر تحبس وتستار رمضان دغني غاس اني يدايلي اشغل الصداره تنيدا خاطر نكتبو بولت ني غاس الزريضه شحال توزن الثورات نيد ثلاث الحقار 36 كيلو تقشيش 16 سنه تبوض 36 كيلو ني غاس شو غير كيف نيدا كي قلاق ني غاس لا ايا كيموري صحارى ماشي دايا كي قلاق نقلي كيما ينتظ ويلي ما غفيغس يعني نزمر نولي غسانيس هكا كيا ازكى ني تقشيش تاكي تموت اخاطر روح حاسل بغيني غاتشتش كني نقول نتسرى راس الخبار السود الساقي يفازن يدي يخدم ديك نغسي ربي ما يفضل يون ولال اخت رحت درت ذيك مين اجنوق نذومون يسمنا سكير لي حالا اجنوق نلازك دفادي وكنا نيتش غني دير ايا كي يتذكير غير ذومون يتذكير غير وذومون ثيمات بلا ثيمات امشي ريطوض اللوفان اتتكرر غرصه في 12 دقيقه في 3 صباح شغار اتعاوز في اللاس طول نقيذ ما ريهلاش شغار ايوا كنا ذي ذوم اجنوك يا جماوان اذا كنا ضحو النظر في مديراكيا اكي غير ديالنا تضحن شدار غورش غف الدمان وغير كيا ثيما تتسعى يفكيا ذغا ما يسوى يفكيا كي غادي يدير خاطر يلها يس مليح ديك سينا كو حوايج ايوا كنا ذي يدير يرنا يتساسس داك كان يقلاق اور رقيق اور زور زغرا مسون شتاكيا اجنو يا كيا اين كان تزكيرن غير تودارتي وذومون يوذومون هي غور نغذاكي ثلاثة الحوايج اللي هضرنا في ذومون سيدي ربي يخدم الدينا تساوي لاتنا ألالن إوا كينا غيسدو من الدار أجنو ياكو يتوسنن أجنو ياكو مشهورا يخفي هضرن الغاشي سوا طاس ذاك انتو زوفت أجنو انتو زوفت ذي لا فيزيولوجي نزمر دنيني بلي يشود غرو ذومون غفايا كيان كزكج وركازو كتمطوط إوا كانت تسعون دريا أرويت فوكتي تشار في القاعة ذي يوان سكيكنوجان نو ذومون معناه جنوك انتو زوفتي مخالف غفوياض اوك خاطر ما تشين يوذومو كان يقلا معناه اسويين السداغن ذاس نرنين امدان يراث ذي الشهوة معناه نتسا يتوخلقد اجنو ياكيان انتو زوفت ايو صاروون نوايوض ايو مدون ما تشين ايوا كاي ايو نرنين يرفديين كيلان دمدان ورفو ثرا في اللي ماني غاون في تاكي احريس سكويني كي تذكرن الصباح وكنا تسيرضو في غماسيش نغات تشوشفض اتسيرضو دو ذميش اتمشطض شبوفيش اتلصد مليح اتمقلض مانيش غير المرين وكنا تحققض بلي ولا شي كخصان تزرم دا شو داك نو كنتو زوفت احريس كوينك ذكرني وكنا تغرض يرنا تنجح هذا ضوي ذاك نيلاق يرنا ضوي الدبلوم يلهان ذاك نو كنتو زوفت فراد يعني يناد كريم سلاين وعرن غفو كنو كنتو زوفت يعني غير غرس تودر ثوك تشود غير وكنو كنتو زوفت كلشي تزكان غفاياكيا يعني غمدانا ما كان ذا مدير غرسيو ينرنا الشطوح معناه في تسكان ذا كان فخاد سيار يمدان ني غادي يسفهمن احريشاكي ذاك ينو كنتو زوفت قمدان ذاك نو مقرن ايو نرني نومدان ذاك كان اذيلي يالاس خير أذيلين أخير يرنا أذي مود أينو كيفازن إيوياض
نكوني سيما لا نفهم ذا نوايا غدوا ماشي غدي يخدم سيدي ربي سيما لا دنت راس الخبر صلني يفزن ان سيدي ربي يدي يخدم ذا قمداناكيا. نكوني نستعوج الحوايج ما كنوش انت نستخدم راه كني وثا معنا نستخدمي ينس سي تزوارا افصلي ينس سي تزوارا وريتي لي يارا اكثر نوكا اتصني المزيان قارن لو كانوا دليارة تمثال كاين توزوفت خاطر شو دن توزوفت غير دنوف ايني قران توزوفت ذا نجاسة ذي الشهوة توزوفت تزمرتي لي ديوث السي الحوايج دي تفقين الحمالة امودون كدو سبل ميلة شود غير الحمالة انتي تقدسن معنى ذا غن ميلي شود غير الشهوة اذ يغال دنجاسة ام الماكلة اتغال ذا الدخم انا غاكا اتغال ذا الدخم في عادتي لي تصحى اتغال ذا طان انا غاكا في عادتي لي دلفنيا اتيليا ذا هدوم اتيلي ذا طان ادوي غشارس نزوران ادوي طاسن وطنان ثوزارت ديوتي سبتني ثيم قرانين الموت دي ماريكان بلا شك اخاطر ستنا نشتاقي الله كريم ستنا نشتاقي نوكسوم نشتاقي كل شيء دغا نوثني وغا نشتاقي دغا السبات الموت ذا الماكلة اخاطر ثو غادا دخم ذا نجاسة وثقيمارا تاوانت وثقيمارا ذا مدون تفهم ماشي تقرا إيه مرا نوالي غفصلنا مزوارو ينا كمال يرنا وريتي لي راه اخر نوكا يرنا ادنا وظهرو في الصلاقيا مرا تنس قعاذ احريش ويسلتا ذا تفكا ذا الجتة التصوير راني نشلح هاك لا فيزيولوجي دي يخدم سيدي ربي يقسوها من العقل يقسوها من العقل ويد يغران ثوجيا غرانا في الاناتومي لا فيزيولوجي سنة تاكين تانكي وين سوها من دي السنة مراد درد الخبار اماش يكتوفصلوا في سوكان غير لو موسكل يرنا كل يوم ذيك السن يلا اشو يخدم يرنا غير ثماسيلو في سوكان النظام يخدم انا تيخول الفني ولكن مرات تحرك هذا فوسيك اتحرك التاويل دغا تفض يونو في سوكان ذي يشرس وهذا ذي يسرح ولكن مرات تحرك تفضل ماني كيكا تحصلوا تزمرض تتحكم ذكوا ماشي راه تحرك هذا فوسيك دي تزمرتيس هكذا المغاوله ينس دغا طاس ني في سوكان تحركان ديون الوقت ما دي دوطانا تصافط ساعه طاس ني في سوكان خاطر حركنسن يحوج طاس تدقيق داكشي اللي حنا فوسكان الحساب ني في سوكان كدي زوران ذيني سوامن ذيني سوامن اف ميدين لو بورسونتاج نفوس تقول خاطر يلا في سوكان يسعى في ميدي تقول اف ميدي نفوس كان مرات تصرصدي وكنا دي تواضبع دغا تصوير راني غير يوضن غير ولا غير وحريشني نحرك اتصفض في ميدي نس مقر مليح غساك نفوس د حريش مشطوحان خاطر حرك ديك مقر مليح اكدو طاسني في سوكان اكدو حرك 6 دقائق ذيني سوامن دغا نزري غير مش جاي يقران الاناتومي وكذا لا فيزيولوجي هذه الصوضة ديني ولا شربي وزري غرامش وزري غرامش ما كاين صغران امشيت الحون في كزولت ديال لا فيزيولوجي من بعد ما غد كانوا نغني ينس انا غدا حتى شو تخدم في كزولت تصفين اذا ما تقعد لا طونسيون تقعد شحال من الملح قلاقن هكذا واطاس الحوايج نظني تخدم ثاقي شي طو حاجه نتمرسون ثاني كني نتساغ ساندويتش نستيت تسا هكذا تكزولت قيمة غدا السوايع تمقول غنو غني وكنا تفهم غا ميكتيك الزلطة كيا تصفين إذا من يرنا تقاعدي ثان بعد نغد كماني ونكو فهم غارة دغا تيدغرا في كلت النظام معنا نفهم غارة دغا زري غا كدا شو قلان معنا نفهم غارة قيمة غا كاينين شحال من السوايع على تمييز غا المكان أما كاين الدين تدوالني ويلدي دوال غير ودغا فهماغ من بعد وهماغ يعني غنسا كان يزدو ساتيك تيا كيوك دي تزوار عن سيدي ربي ذا شوث وخلق ماكيا ذا شوث في الصلاة يفازن تصرم بلي غيمان نوك يقع وقن دي تفكان ومدان تيكزلط سوالا ما نشتيلات تكزلط سراك موانث يعني ارتيفيسيال يرنا نور تصفي راه كلش تقدم نور تقعد راه طونسيون معنا تصفي كان اذا ما نسيل سموم سكوامان نتاسا كل الحوايج نظنا كاكيا ثم رسون تاكي وكسوم يقلن دينوغ انشتات ذي مليون اللي سيلو اللي قلن ذيكس
قدشن تسيون وذم يسوهمن ورد تعدى راك ذي الفاليش أي مدان الجتسياكي تفكاياكي أو كذوا مشي تفنا سيس القام وذقوا أو كذ الشرن ولا لن لو سيستيم نيرفو سنترال اكستكلفن سو خمام القرارات هاك تستدميرين اللال نحرش يعني لي موسكل كود يغسان يرفدن يرنا الحغيسان اللال ومن تسا يتصفيني ذمان اللال نظامان يتساوين كلش غير تفكا مرة اللال نتورين تنفسان يدي جبدن الاكسجين يكسوفغن السي او 2 لاباغي ريبرودكتور سويسيز مرغ تسعود الدريان هكذا لو سيستيم ايمونيتير هكذا واطس يرنا ويشود غلوا يرنا قد شينا كنيا يونس قستقسينا قد تمدن ديال الفيزيولوجي شينين ذكرتمس دغا ولوض تخدم ضيا دويا حكو دايناكا يظنو دي تفكا دغا تبدو تهدر دغف ولا نحرك دويناكو كلان فيكس كتسيدي ذي ثوين بول نفس ثيكزال او تفضي مانيش اد حكوض امشي لا لناوك قد شينا كنيا غف الدمان تمس غف الدمان الماتش اتري تفرج د الماتش دغا تكشمني سويه اتكشمني سويه اتسوغ دي سويه ايوا كنا تخدم ضحر حركاكيا الا لنا كي قدشان الوحيد ذي وكان هاد الصفغه ولا كي سويه ذي المثال ذي الوهايم افصل ارباني نومدان يشبح سيون الشبحه اعدام العقل غير ثقراف غير انس دوكالا اي ناو كدنا في كلت النظام اما كنين مسفهم في اللاس اماش يجي ومدان ام كاكيا انوالي ذاكيا تسود الساكيا انوثليث انومدان ونوغاكيا يلها مليح يرنا وين تخدمن يعثر في اللاس ولكن ادي السون غاكيا يتحريك غادي يسفهمن تسوراكيا في تيكلت ذاك مدان يسعى الروح يدي توخلقان صور سيدي ربي الروح هاكيا يشود ثروح ومدان يكشود نذاغ نغروا مكتيا ثو درسانت ومدان نكني نبدا في السفلى ذاك سار معنا ما تشفى ما كنت يخدم سيدي ربي غاشال سي القاعه يصوت ديكس دغاس اللاد خلخلت النيا ديت الماستي وكان اتشو ديال سيناكيا نناد ذاغن باللي الا وحريش يكشود نير روحك ترويحت انا غاكا نناد ذاغن الا وحريش يار ثرويحت كذ الجتسا يرنا نناد ذاغن ثرويحت ساعه زاري تغفر الروح ذاغن ساعه زاري تغفر ثرويحت الجتسا ساعه زاري تغفر ثرويحت يرنا ثرويحت ساعة زرير تغف الجتسا هكا خاطر مشود نبا يرسن ذقميا اياكيا يدوكل مرد نهضر غف إجمانا الروح نسعى ثم سنين تلفوث نسعى ثدوكليا الروح نسعى داغن ثفريث هكا دويكيا ثلاثة نين إجمانا ثروحت سعى الفغي إلا وخمم ذيكس يحلفان غين تحسو الجتسا سعى إجنوجان ذيكس ثيني لوين ذيك داغن إجمانا أكد ولا لا نقتشورن أو كل جتساياكيا إوا كان أسن قدشان إوا كان يقدشن أيا وين أي درن إوا كان هادي زمير غادو راه هادي ديرغ هذوالي غير تستدمرغ أنا غاكا غير ثاكارا يلا ين ولا لا شكيت مليح يتواخذ داك النلاق إوا كان أيا وين يرنا يقدش يرنا يرفض يرنا غادي فكن دا شوف غي غادي ينيغ تفهم ماش بغي غادي ينيغ هي تسود الساقية ذا فصل أرباني انومدان من كل الحاجات سنكمالا يثايض يرنا تقد الشاس ميلا ذك مكانيس إثلا يرنا تخدم شغليس بغي غاس تحقق باللي نفهم مرة ياكي خاطر قديما رديت تدوني سعزال مليح يانا غادي نهضر في يسوي غنتخلقيت هكذا ماشي في الصلاكيا يقداش يسويني وغوري نتوخلق اكثر نزمر غادي نخمم من غنتغيليا استقسيا ذا شو يدير المذوق ما إلا فهمك بلي واكين إذا مدان سود الساقين ويكين ذيك مانيس شتيني قيمة يدنا الصليد يثلاثة ياكين تدويلين غفوم كي ومدان ذا شو تسفايديد نمسفهم ذاك نيال تيدت أتفهمك أتقنع غيس ذا شو كيلا قد تيدي ظفار ثم سيرت نطبق دي تودرت أنا غاكا أخاطر ما إلا فرحة كان أتسيلي تودرت نكمل راه أنا غاكا تودرت نكمل نسعة أطبقينس ذي دونيث ذا شو تسفايديد مي تصند الحوايج هاكيا ذا شو يدنا المذ ميد نسلا إنسلين يجي أوك نيك المذا ذاك
ذي ثروحث الروح الجسة، يعني ماشي ذي الهاف مالا نوغن ذي الجسة، ماشي ذي الحرام. أود كان الزرع مكراس نروحها أكد وامك الدعاء يسن أكد سيدي ربي. ما إلا وستا ياراو تروحثي وناض روحيو هذه السنة عامك تسخدمها. لو كانوا زرا غير غنشتاقيا نعقم عامك فاهمها زيك ذي العباد تهضرها فلاس ثيلي غايا كذي اللي ذا وقت ثدارتي. المقدران وغنيو انحمد سيدي ربي فلاسن هذو غير غتنستخدم غير كنيلاق يانا يا كيما تشي ذاني شمثن معنا ذاني يتسوفر كان يرنا يفاز. اما كان نروح صور سيدي ربي ثروحت صور سيدي ربي ولا ذا جنوك صور سيدي غن يلها. فهموغ كوينا كادننا باللي سيدي ربي ذوين يدي سنولفوين يا رايتينا دي سنولفوين يرنا يسوثر يداغنا دي سنولفوغ دغا اللي تخميماغ باللي سعير كرا الحوايج زمرن تا يسفشلنت يرنا ولا دونيت هكا كي يصحفظ باللي اكنو يزماد يفشل يحول فان زمرنا تفشلن معنا سو خمم دويني دي يقار سيدي ربي ثورا دويني فهمه باللي دنتي دي كان كلشي نكمل يرنا البغيو يخدم ذقس بصح ثقين ماشي ضعفان حلفان ماشي ضعفان اجنوغي ماشي ضعفان وغالا ضعفان خطر وتفهمنا راه يرنا وتستخدمنا راه كنيلاق معنا لو كان الا مو كان نسن ثيلي تزمرت ماشي ضعفان يلها ذا شو النظام. وفي ذاك نزمنا غاد حكمه حلفانيو اللي قرغاس خطير نيك ما الا الحوق اطاسي حلفان هي الا قتبعا حلفاناكي معنا وفي ذاك دي خميمنيو ارا يسدون اكنيلاق البغيو الا هي زمان اللي تحكم اكاتوالي تدويل تاكين ثلاثون فيلت مليح تمثلت مقرن وسكاين حلفان البغي انتبع حلفان النار نغ نسمر نكون تحكم تقول حلفان النار فن مرثيم حرشي كي يسعى مليح حزال. شحال ياكي روح غير يوان روح غسي خميس وفي غاع لقيون الكادر ضم قرنا كاكي دغا حزنا غيون اللي حزن ذا برشان ما كان يدغريغ ذا شو يقولان ذينا يانا يحسب اين درساس دي تودرتيس خدم عين سوا شو تحلفوض تحلفوض اياني تخدموض fais ce que tu ressens et ressens ce que tu fais. ايا خساريو ذا يخدم من مدن ثورة دونيث اين سويسي حوسة تخدم يرنا عينيك خدم يتعرض هذه حسيس الا هكذا روحان دثنيها روحان ولا شبح هذا شنو الخلاف في قلان يا هكذا الخلاف النيا غدي السفرارين ذاكي ولا شيت الامور نروح عقل ذي الروح ثفريت لفغين اخمم ذي ثفاث اخلاق ولا شي ثان ولا شي ثان ثان مرثيم لا شو ذاغن دا شو نظن يسلم ذي يثقيما غزات نوال سيدي ربي أكثر يرنا غاد غراغ يوكن هذا الدين توالني وغف وال سيدي ربي دغا غاد تفغسيس دغا غدا الروح أريست كلفن سوينا كنظن إيه لساس تزالي ثاك ذي غيميز ذات نوال سيدي ربي إذا نتاغي تساروت المذاغ ذا كان السمال هاد تغاما غاك سيدي ربي غاد المذاغ صغور سيرنا غاد تاك غزال يفهمنا الروح السمال الأمور هاد تسن سفلى ذا كسار في عدد تجاغ الامور هاد تروحوا نسيو كسار ذا ساوان هكا ايمن كوني نسمقوا غير دونيت دغا ثموسني تروح هيا غدسا في عاد ما دعدي سيو ساوان تفهم ماشي بغي غادي نيغ وتشي يتسد سوا ذا ساوان في عاد دياس سفلى ذا كسار اين دي تسن سفلى زدي السيري ذي معناني دي تسن سوا وزدي راه دغا السماسيه تفهمت تسويره ياكي ثن مثنون يلها مليح ذا شو داغن اللي تخميماغ قرا كمانيو إمين كشحال ياكي يفكيغ ثوثارثي والمسيح يعني أسلمذ غفو الماذ ماشي غينك يزم هذه لي وربع نظن معنا السايب دلا رايو مليح مليح تواليغ باللي سيمان نلمذ أكثر سيمان تيسين أكثر في سيدي ربي أخاطر دوين يفازن مليح مليح يلها مليح روح ما كتسمقول غير ونو غاكيا وفاد يوثن الحاجة تمشطاح ثانية ذاك انك ذي للي خاطر ساغ تطفي وين صور ربي زمر غاثن تقفلا انا غاثن تاكويا
إقلان تلفوثنا روح ذي اللي داغن أخطر يحلفاني وزمرا أثن قبلا زمرا أثناوي ذي اللي داغن أخطر سا 5 تليون زمرا طفاي السنت الشهوات ندونيت مرة زمرا تنسخدمها نوض نتسخدم غارة ذك مين سيدي ربي فكيد ذي اللي ما يلو تسخدم غارك نيلاق إيه لا يفديكي ما تشدو يا ضراس ظلمة ثن ميرثيك ذاني الهان دا شو نظن ثموسني تسافات هكا ما تنوزغان غ لينيورونس دطلان صح دا شو نظن نيك يعجبي مليح ذاك نيا سيدي ربي ذي 3 يجي فرديسن وريجي يرى خاصة ولا دقيون يعني انك مال ذي مكولة فرديس ذيك فرديس ناقيا يعني يا رجلية نتا يزرى بلي اش كيت مليح ولا كي رجلي مشهور وسناقيا يرنا وين هي رجلي ثيك تاكي سيدي ربي ماشي ضويض النظام غرفة يمدوكالا تمثل تاكي تسحب مليح حزالة روح أسويرنا روح يا رجلي مرة لي تغمستا يعني أسوير نطروح ذاك ذوين الجتة إيه كاكي يعني ذا الحاجة يسوهمن إثيك الثمزوروث مارت ولا غزاثية يعني ولا شو تيخصن الحاج يخصن ولا شو تيخصن آمين مرض نهضر غف شغل غادي يخدم سيدي ربي كاكي ذي شو ذا المقصوديس كوا كاكي هتسوهم مكثر ذاك نفس الصلاة فازن غف الجالت الشغل مقرن يرنا يا الثمن تسواخدم سوذ ماكي خاطر يلا يسلق ذيش الثروة يرنا تسنكمال ذكمين حريش دي تسدون غدي من التصويرة تنكمال ماشي كانت تسدس تقلهان معنا امشي تسواخد ملاق اتيلي تفاز كثر يورا دي تكتثني هليلان دا شوت ومداني واكينة تدم كثيض ذا شوت ميسن بونا دمي واكينة دلهيد جدس تخلق طيد قريبة ميلون قنضاس تاع الصاف نشانك ذا العز فكيضاس هذا حكيمة ينوك يخدم فسيشة وين يقولاني مسلينا كيا يفهم وريا غريارة ذا كي يذنغ معنى يفهم ذي تلقيت النغ يلا تسفوث غفو فصل رباني يفزن يدي يخدم ذينا غسيدي ربي أين كانت ولي الزياغد ذا الشماث ذا سعواج نكنين ندمد أين كيك شبحن ذغن شمثيث نجزميث أين يلان القداسة يغالي نجسا أين يلان وسنو الفون يغالي وين نديري تفهميد أين لاقينا نرغر الزاث نراث غير دفير أين لاقينا نرغر دفير نراث غير الزاث ذكمي أين كيد يخلق سيدي ربي يخسر دغا في عدد يروون يلوز في عدد يخدم الحاجة يهودي منيس فهمت مليح امشوراكي نغ خاطر غيعاون مليح وكنا نفهم المقصود نصيد ربي يمد يخلق امدان غير ثقرا تدويل تاكيا بغي غاونيني غثان ميرس خاطر تشوني وين دينا مورا القران سيت مسني وين كيا اكو طبق نصنت يرنا تواليا ذاك نسوايا كي نبغى نفك ذاك مرا سلغ ورحوج غير البعض ديالي غدا شوت المضض ذنا كيك زمرن الزرق دا شوني المذاغ ذنا كيك زمرنا درغ ايا كيا تسيدت يرنا زمر غتسيديرغ سي العظيمة دن مليل دي تدويل تجديد نو غربازن المسيح سيدي ربا ديال يدوان يارنا كوني فاريش امين غربازن المسيح امس فليدنا غازيزن غير ثاكرا كيد نشدغ وكنا تليفان الماد ديكو غربازن المسيح يارنا شفكي غفودي وكنا تظلمض يارنا تطفض ديكو غربازاكيا ياك فتظل اشي اللي تسافث ذو فكن ديكو مشواريش أو يسوع غفايا كي شفتي غفود وكنا غدارود غير لسيتنا من الانترنت هتخدموا دي شياد يلان وقت شكاع دي ستقسيني ناغ اين رد فهم ضرا زريق بلي غير فازاكي يسكاري دا تصني ستقسيين هذا الحوايج ايش يلان تجديدين نبغى نبد غير فماك يرنا هاك نفك افود يوكي نستفقد ولي شي مره سيدي ربي امين